مايوركا جزيرة سحرية بتسرق القلوب، حيث بيتلاقى زراق البحر مع خضار الجبال في لوحة لا تنسى. رح نزور أحلى مكان في مايوركا كلها. جزيرة مايوركا هي جزء من أرخبيل جزر البليار في البحر الأبيض المتوسط، وهي تابعة لإسبانيا وبتبعد عن شواطئها 170 كيلو متر شرق البر الرئيسي لإسبانيا، وهي أكبر جزيرة في الأرخبيل. الجزر الصغيرة التابعة لمايوركا هي جزيرة مينوركا وإيبيزا وفرمنتيرا، وجميعها مأهولة بالسكان. أكل بحري، لنشوف شو رح تغدينا. اللي ما اجى لهون كأنه ما اجى على مايوركا اصلا. واستخدموها الاندلسيين المسلمين بيطلعوا من هون على اسبانيا، ضلوا يبنوا فيها لمدة 300 سنة. رحلتنا اليوم الى مايوركا، بس طيارة كأنه حجمها اصغر من المعتاد. لطالما سمعنا عن مايوركا وسحرها الخلاب وجمالها وطبيعتها، ولكن في كتير ناس رغم ذلك ما عندهم معلومات كافية عن مايوركا أو موقع مايوركا. عدد سكان مايوركا 900 ألف نسمة، ومساحتها حوالي 3640 كيلو متر مربع. نحن هلأ في وسط مدينة مايوركا. صباح الخير، نحن هلا في مطار كارلسروه، رح نطلع من كارلسروه المانيا على مايوركا. رحلتنا اليوم الى مايوركا. طبعا المطار صغير كتير، ورح نعمل هلا تشيك ان ونطلع على الطياره. رح نطلع تقريبا الساعه 11:55 دقيقه ونوصل الساعه 1:55 دقيقه. مده الرحله ساعتين تقريبا، ويلا خلينا نروح. وهي هي طيارتنا، بس طياره كانه حجمها اصغر من المعتاد. تحت اقلاع الطائرة هلا. عم ننزل على مطار بالما مايوركا. هلا رح ننزل. باي. هذا مطار بالما مايوركا الدولي والوحيد، ما في غير هذا المطار في مايوركا. رح نروح من هون على الاوتيل، حجزنا اوتيل بعيد من هون تقريبا 28 كيلو متر. رح ناخذ اول شيء حجزنا ونصور كامل الفيديو. تعالوا خلينا نكتشف جزيرة مايوركا. نحن هلا الساعة 2. لطالما سمعنا عن مايوركا وسحرها الخلاب وجمالها وطبيعتها، ولكن في كتير ناس رغم ذلك ما عندهم معلومات كافية عن مايوركا أو موقع مايوركا. مايوركا هي جزء من إسبانيا، مجرد جزيرة. إذا كنت عايش ضمن الاتحاد الأوروبي فما بيلزمك أي فيزا أو أي وثائق، بتجي بإقامتك العادية لهون أو جواز سفرك. ولكن إذا عايش برا الاتحاد الأوروبي ممكن تحتاج فيزا سياحة، وهي جزيرة سياحية فقط، ما فيها فرص عمل كتير أو ناس بتجي بشكل خاص لهون مشان تشتغل. السياحة هي المحرك الرئيسي للاقتصاد في الجزيرة، حيث 35% من الناتج المحلي الإجمالي بيجي من السياحة، مثل الفنادق، المطاعم والأنشطة السياحية بشكل عام، وحوالي 30% من الخدمات مثل التعليم، الرعاية الصحية والخدمات المالية، وحوالي 5% من الزراعة، وحوالي 10% من الصناعة، وحوالي 20% من التجارة مثل البيع بالتجزئة والتوزيع وتجارة المواد الاستهلاكية. هلا طلعنا من المطار، خدنا من منطقة المطار اسمها كالابانا باص، نروح على منطقة الأوتيل. بما أنه مايوركا تابعة لإسبانيا وإسبانيا كتير قريبة من المغرب، رح تلاحظ شيء كتير مهم، هو شكل المباني وزخرفة المباني. بتلاقيها شرقية بحتة، حتى الأبنية والشوارع وشجر النخيل. مايوركا وجزرها تتميز بموقعها الاستراتيجي، حيث هي أول نقطة بتواجهك لما بدك تدخل أوروبا من اتجاه الجزائر أو تونس. المسافة من مايوركا إلى أقرب شواطئ الجزائر شاطئ مدينة مستنغام، واللي بيبعد حوالي 300 كيلو متر، وبالاتجاه الآخر تونس، حيث أقرب شاطئ إلى مايوركا هو شواطئ مدينة بنسيرت على بعد حوالي 640 كيلو متر. وأخيرا إيطاليا، حيث أقرب شاطئ هو شاطئ جزيرة سردينيا الشهيرة، وتحديدا مدينة الجيرو اللي بتبعد حوالي 520 كيلو متر. رح تلاقي الدمج الثقافي في البناء شرقي بحت،
شوف على شكل الأبنية، النخيل في وسط الشوارع، وحتى شكل البراكين للبيوت هاد ما أوروبي، لأنه الأوروبيين عادة ما بتكون زخرفة بيوتهم بهذا الشكل، وما بكون عندهم براكين بهذا الشكل. يعني حتى البيوت، العمار، الشوارع مغربية جزائرية أو حتى تقريبا شامية أو حتى حلبية. كل باب بيت بتلاقي باب وبعده باب تاني. في بيوت شرقية قديمة هيك كانت بتفتح الباب بعدين في باب تاني أو برداية أو أي شيء تاني، غطاء ستار للباب التاني. البيوت القديمة ما أنا محدودة. طبعا نحن بعيدين عن بالما تقريبا 22 ل 28 كيلو متر في منطقة اسمها مونتيه. بالما المدينة بكرة رح نزورها ورح نشوف الوضع واسلوب الحياة كيف. اذا مشيتوا بالشوارع هاي الشوارع التراثية القديمة رح تلاقوا الناس وختايرة دايما قاعدين قدام البيوت. سنة 2022 2021 منظمة اليونسكو للتراث العالمي ضيعة اسبانية كثيرة قدمت طلب انه يحطوا هاي القعدة بالذات في قائمة التراث العالمي لليونسكو، انه ثقافة فريدة في اسبانيا أو في أوروبا. لذلك وين ما رحتوا في إسبانيا بالأخص في الضيع رح تلاقوا الناس قاعدين قدام البيوت بعد شغلهم، أو اللي ما عنده شغل بيقعد قدام الباب عادي جدا. طبعا هذا الشيء فريد هون. في أوروبا عادة ما في هذا الشيء، أو في كتير دول أوروبية هذا الشيء ما له مألوف. نحن هلأ في وسط مدينة مايوركا، في وسط السوق تقريبا شعبي تقليدي مثل الأسواق الحلبية، الأسواق الشامية. حتى لما بتروح على تركيا بتلاقي نفس المباني، نفس شوارع السوق، تصميم الأبنية وحتى المحلات على نفس النمط تقريبا. طبعا هي مدينة كتير كبيرة. نحن في طرف هلا بداية المدينة تقريبا، في وسط بداية السوق، ومن هذا الطرف بنروح على الشاطئ. إذا بتتذكروا أمستردام، إذا بتتذكروا فينيسيا لما رحنا لهني كانوا جزر تقريبا، وهي كمان جزيرة مايوركا فيها أو أغلب شوارعها كمان هيك كلياتها شوارع ضيقة. الشيء الوحيد الغريب هون هو الجزيرة ما فيها قنوات مي مثل أغلب المدن اللي زرناها الثانية، ما في أي قنوات مي. نحن في وسط سوق بالساميور أو وسط ساحة بالساميور. تعتبر هي الساحة عاصمة لجزيرة مايوركا، انبنت في القرن التاسع عشر على الطراز الكلاسيكي الإسباني القديم. كان الغرض الأساسي من بنائها كسوق تجاري، ومنشوف هذا الشيء لهلأ موجود فيها أسواق، وهي أصلا من برا الساحة هي كمان هو السوق الأساسي لجزيرة مايوركا. هاي كاتدرائية بالما في نص بالما، انبنت في القرن الرابع عشر، وهي أقدم كاتدرائية انبنت على الطراز القوطي. ضلوا يبنوا فيها لمدة 300 سنة. بس الشيء المعروفة فيه هي أكثر شيء اسمها مبنى النور. تتسمى مبنى نور الشمس لأنه من الواجهة كلها بلور، ومن الأطراف كلها بلور، وحتى من الداخل كلها بلور. والسر الأساسي لوراء تسميتها مبنى النور لما بتشرق الشمس من هذا الطرف في وسط بالما تعكس نور الشمس من الداخل وبتضيء كلياتها، وحتى من الخارج. إذا وصلنا عند البوابة بالنص، نحن هلا عند بوابة الغروب، إذا بتوقف عند بوابة الشروق رح تشرق كلياتها ورح تعكس نور البلور. لهالشي تسمت كاتدرائية النور أو كاتدرائية نور الشمس. وهي كمان امتدادا للأندلس، لأنه بالما أو مايوركا بالكامل كانت قطعة من الأندلس. ومنشوف حتى الكاتدرائية امتدادها للوسط بتلاقيه أوروبي عمار قوطي، ومن طرف الخلفي تقريبا شرقي أو بناء شرقي على البناء الكلاسيكي الشرقي. قصة مايوركا الإسلامية باختصار شديد بتبدأ في سنة 902 ميلادي لما غزا القائد المسلم عصام الخولاني جزيرة مايوركا وضمها إلى إمارة قرطبة الشهيرة الأندلسية اللي كانت تحت الحكم الإسلامي. وفي وقتها ازدهرت الزراعة والصناعة مثل ما كلياتنا بنعرف. وبعد انهيار الخلافة الأموية في سنة 1015 صارت مايوركا تحت حكم طائفة دانية، ومن ثم حكمها المرابطون والموحدون. وفي سنة 1229 غزا الملك خيامي الأول من أراغون الجزيرة ناهيا الحكم الإسلامي اللي استمر لأكثر من 3 قرون لتصبح جزء من تاج أراغون، واليوم هي جزء من الاتحاد الأوروبي. هلا صار وقت الغروب، رح ننزل تحت هذاك الجبل تحت القلعة ونطير الدرون ونصور القلعة من فوق. خلينا نشوف مايوركا بالليل، نطلع الدرون ونطير الدرون بالليل ونشوف الجزيرة من بعيد ومن قريب بالمساء كيف أجواء مايوركا الساحرة. نتغدى أكل بحري. para probarlo. Gracias. Gracias. طلب ممتاز. شكرا. ريحتها كثير
بس ريحته بتشهي ومن الواضح طعمه بس في ليمونتين. انت ما بتحب الليمون بس فيه هذا قريدة شو بنقلب بالعربي. انا كمان بتوقع انه طيب. هذا هي قلعة بلبير. نحن صممنا نجي نصور هون فيديو لأنه لها تاريخ كتير مهم، بالأخص للمسلمين، لأنه كانت جزء من الأندلس واستخدموها الأندلسيين المسلمين للقلعة هي بالذات كحصن لحماية الجزيرة من السفن اللي بتجي من البحر من الطرف الشمالي أو الجنوبي أو حتى الغربي، لأنه الجزيرة هي صغيرة. كانت حصن جيد للجزيرة، مكانها كتير استراتيجي وتقريبا فوق أعلى جبال مايوركا، وهي في أفضل موقع في مايوركا. هذا السجن يعني. كنا في البداية في بالما، ومن بالما رحنا على الكوديا، ومن كوديا هلا نحن في كالادور، منطقة اسمها كالادور. نحن في جبال فورمنتير، هي آخر نقطة تقريبا في مايوركا. المنظر من هنيك كتير حلو، من تحت هون من هون حلو، وبنطلع كمان نصور فوق هنيك. وبشكل عام هون وين ما تروح أصلا المكان حلو، أطلالته كتير حلوة. أصور من هون، شوف المنظر هون. نزلت الدرون صورت من بين هذيك الأشجار. خلينا هلا نطلع لفوق. تمام. نحن طالعين على أحلى الأماكن أو أحلى مكان في مايوركا. هي أشهر إطلالة. اللي ما أجا لهون كأنه ما أجا على مايوركا أصلا. نحن هلا في أعلى قمة. ممكن يبين المكان صغير أو مكان هيك جزيرة أو زاوية لجزيرة معينة صغيرة، ولكنه مكان مميز جدا ومكان رائع، من أروع الأماكن اللي ممكن تزورها في الحياة بشكل عام، أو بالأخص في مايوركا. يعتبر مكان فريد. رح نزور أحلى مكان في مايوركا كلها، فورمنتير، قريبة من بورتو بوينسا. بورتو يعني ميناء. نحن هلا بأحلى شواطئ مايوركا، بالما، شاطئ الكوديا. هذا يعتبر أحلى شواطئ في مايوركا.